الفيديو تقطع ليا، مقدرتش نكمل لكم هاد كيستيون 4. انا ندير لكم دابا. قالك بلي باغي quelle est la probabilité de la durée de vie du vie moyenne des lampes dont l'installation considérée justifie la réponse. On déduire l'intervalle centré sur l'expérience mathématique ayant 99% de chance de contenir la durée de vie moyenne. Donc اشنا غادي نديرو في هاد الحالة؟ غادي نديرو دابا هنا اشنو غادي نلقاو؟ خاصنا نلقاو اكس بار. X bar هي la durée moyenne de d'après la stabilité. هنا ديما كتكتب هادي d'après la stabilité de la loi normale X bar suit la loi normale. هنا كنديرو M وهنا كنديرو l'écart type. bon كنديرو X bar suit la loi normale. هنا كنديرو la moyenne. هنا كنديرو l'écart type sur la racine de N. هي X bar suit la loi normale 1600. شنو هو l'écart type؟ هي 180. شنو هي N؟ هي جذر ديال 40,000. المهم هنا غادي يعطينا 0.9. إلا حسبنا في الكالكول هادي غادي يعطينا 0.9. المهم حنا عندنا N كبر من 30 و M كونو، دونك غادي نديرو هاد لا ريلاسيون P M moins P fois l'écart type racine de N X bar M plus T fois N. هذا شنو كتساوي لينا؟ كتساوي لنا هذيك لانترفال سونطري. لانترفال سونطري هي بي موان اكسبيرونس دو اكس. غادي نديرو هكا. هذا لوغور كتساوي دو بي ديال لوغور سور l'écart type moins 1. شحال عطينا؟ عطينا 99%، يعني 0.9. ويلي باش نلقاو هاد لوغور غادي نخدمو بهاد لا ريلاسيون. غادي نديرو دو بي ديال لوغور على l'écart type moins 1 كيساوي 0. غادي نديرو بي ديال إيكال 0.99 زائد 1 على 2. إلا حسبناها غادي نلقاو 0.995. 0.995. هذه غادي نلقاوها الوسط في لو طابل دو لا لوا نورمال. غادي نلقاوها هي بي ديال 2.58. غادي تمشي بي مع بي وغيبقى لوغور سور l'écart type كيساوي لينا 2.58. لوغور كيساوي 2.58 فوا l'écart type اللي هي 2.58 في 0.9. فاش درنا لا ستابيليتي ديال لا لوا نورمال لقينا هاد l'écart type شنو كيساوي لينا؟ هي 0.9. دونك لوغور غادي يساوي لينا 2.32. غادي نحاول نعوضو هادي، نعوضوها كل واحد نعوضوه بالرقم ديالو. عندنا ام شحال قلنا كتساوي؟ هي 1600 ناقص تي راه هي هادي. تي راه هي هادي
الطريقه باش لقينا هاد ليغور هي نفس الطريقه باش غادي نلقاو الطي. دونك هي هذه هي 2.85 ناقص 2.35 في هاد الغاسين سور باردون ليكارتيب سور غاسين ان هي 0.9. ديجا حسبنا 0.9. غنديرو هكا اكس بار، غادي نديرو 1600 عاوتاني بلس 2.58 فوا 0.9. غادي نحسبو هنا بيجي لقينا 1597.67 وهنا غادي نلقاو 1602.32. كنشوفو هادي كامل صافي. هي شحال البورسونتاج اللي ديجا عطينا هو 99%. دابا غادي نعوضو هاد الانترفال سونطري، غادي نعوضو كل حاجه بديالها. عندنا بي هذيك اكس بار غادي تبقى كيف ما هي ناقص هاد الاكسبيرونس دو اكس اللي هي 1600 اللي هي ام. غادي ندير هكا وهنا خصنا نديرو هكا. هنا لو شحال لقينا هي 2.32 صافي. وغادي نديرو البورسونتاج اللي عطينا 99%. وهنا غادي نكونو كملنا هذيك ليكزارسيس اللي في التادي. نتمنى يكون هادشي كامل مفهوم.